أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا يا بني إسرائيل اذكروا يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين। जी नाज़रीन मोहतरम, अब इस आया मुबारका की तिलावत पाक समात फरमाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इस्राईल اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين صدق الله